السلام عليكم خوتي، وان شاء الله كامل تكونوا بخير. انا عاودت وليت لكم فيديو جديد يخص toujours موضوع الكورونا. تقدروا تعتبروا الفيديو تاع اليوم ماهوش فيديو توعيه نفسية وانما توعيه صحية طبية. من هاد الايامات وانا قاعدة نشوف في واحد السلوكيات كي شفتها قدامي بزاف كان لازم ندير عليها une vidéo parce que c'est très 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 important. كاينين مبادرات خرجت بحسن نيه اللي هي دير الكمامة، ما تحشمش، ما فيها والو، كاع قاعدين يشجعوا في الناس يديروا الكمامات. mais الكمامات هادو كاينين بزاف اللي راهم يديروا في هاد الكمامات هادو les bleus. Les bleus هادو ça fait longtemps كانوا يتباعوا عند les pharmaciens. دركا malheureusement كي صرا كاين هجوم على الكمامات وعلى القفازات وعلى الجال وعلى l'alcool، ما عادوش كاينين عند les pharmaciens. Peut-être في جهتكم كاينين عند les pharmaciens، بصح انا البلاصة الوحيدة اللي راني نشوف فيهم يتباعوا فيها عند ال quincaillerie. عند ال quincaillerie قاعدين يتباعوا، ويتباعوا ما همش محفوظين، محطوطين في على الاقل les deux اللي شفتهم انايا يتباعوا فيهم محطوطين في des grandes boîtes de congélation، de grandes boîtes en plastique، ومحطوطين برا واللي يجي يرفد. بصح قبل ما يرفد هادي يقيس بيديه ثلاثة أربعة، يقيسهم بيديه، سواء يديه هادو ما فيهم والو ولا ب les gants، وفي الحالتين راهو يدرى واش كان قاس بيديه من قبل. ومن بعد اي واحد يجي يلبسهم تقدر تقول باللي يقعد sans كمامه ارحم، يقعد sans كمامه ارحم. يعني المبادرة هذه اللي داروها ال quincaillerie يعطيهم الصحة وربي يجازيهم، surtout que كي شفت السعر تاعهم عند ال quincaillerie ارخص من السعر اللي شفت فيهم فيه عند ال pharmacien. ال pharmacien كانوا هادو الحبة ب 17000 وعند ال quincaillerie الوحدة ب 10000 على الاقل في la zone اللي شفت فيها انايا. واش حبيت نقول لكم، c'est dangereux. اي واحد حاب يبيع هادو لازم يكون ضامن باللي راهم نقايه، و même راهم يتباعوا هما هكذا sans emballage en plastique. اللي راح يجيبهم من عند des pharmaciens وينحيهم من la boîte تاعهم، على الاقل حط كل وحده فيهم في sachet en plastique، sachet de congélation، هذوك les petits sachets de congélation، حط كل وحده فيهم في sachet de congélation باش اللي يجي عنده العقلية هذيك تاع يقيس وحده زوج ثلاثة أربعة خمسة قبل ما يشري السادسة يكون يقيس في ال sachet. ال sachet على الاقل ما يكونش يقيس في هذه اللي من بعد واحدة اخرى وراح يحطها على فمه. ومن الافضل هذا الاستعمال هذا تاع هاد الكمامات عنده وضعيات خاصة يندار فيها، يا اما الطاقم الطبي اللي هما les médecins، les pharmaciens، les واسمهم les infirmiers، le staff médical، ولا انسان اللي راهو مريض. اللي راهو مريض هادو c'est pas des FFP2، هادو اصلا راهم des masques anti-poussière. ماناش عارفين يحميو الفيروس كي يدخل لك ولا ما يحميوش. Donc ردوا بالكم، الواحد راهو تبان له بحسن نيه يلبس حوايج كيما هك، وهو نقدروا نقولوا باللي كان ارحم له كون يقعد بلا ما يلبس هاد les masques. حاجة واحدة اخرى، les gants، remarquيت هاد الايامات باللي كاينين الناس يلبسوا les gants وبالتالي تبان له روحو كلي راهو محمي، يبدا يحرك في يدو à tort et à travers، او ماهوش فاهم علاش يلبس les gants. كي اللي تبان له باللي كاين حاجة راح تنتقل له في يديه، وبالتالي كي يكون لابس les gants يتصرف كيما حب ويقيس واش حب. كاين اللي ب les gants قاعد يقيس في عينيه، يقيس في ودنيه، يمسح هكذا على فمو. Donc ما درنا والو، ما درنا والو. المداخل نتاع le virus هي العين، النيف، الفم. Donc كي تعود تقيس في هاد المداخل سواء ب les gants ولا بيديك. ما درنا والو. Donc الوقاية الفعليه، الوقايه باش تقي نفسك من هذا le virus، كاين حاجة اهم من هذا ومن les gants، هي انك تغسل يديك باستمرار بالماء والصابون. على قد ما قدرت تغسل يديك باستمرار، وتحاول تتجنب على قد ما تقدر انك تقيس وجهك، تقيس عينيك، تقيس فمك، تقيس نيفك، على قد ما تقدر. وعلى قد ما تقدروا يا جماعة، اللي ما كانش سبب قهري يخليه يخرج من الدار ما تخرجوش من الدار. عقموا دياركم بالماء والجافيل، les passes تاع البيبان، واسمو هذاك تاع الضوء اللي نفتحوا بهم الطواقي، الماعن، الطوابل تاع الماكله، la salle de bain. عقموا ديوركم، نساو رجال، كبار وصغار، تعاونوا، عقموا ديوركم بالماء والجافيل. اقعدوا في دياركم على قد ما تقدروا، على قد ما تقدروا، على قد ما تقدروا اقعدوا في دياركم. ردوا بالكم من هادو وردوا بالكم من les gants. les gants راهو ما همش يعودوا حاميينكم بحيث راكم غير قابلين للاختراق. راك malgré لابس les gants ترفد الميكروب من اي بلاصة وتحطه في وجهك. Donc الحكمة من les gants اي ماهيش الشيء اللي راهو في بالكم نتوما. Donc justement الناس راهي tellement تبان لها باللي كي تلبس هذا وتلبس les gants خلاص راهي sauvée، que صرا واحد الهجوم على les pharmacies au point وين خلاص y a une grande pénurie تاع هاد الصوالح. والناس اللي راهم في les hôpitaux درك، le staff médical راهو يعاني من انه ماهوش صايب الناس اللي راهم صح محتاجينها، والناس اللي راهم صح exposés في بليده وفي القطار وفي غيرها. دركا خلاص الفيروس راهو ماشي في toutes les ولايه، في beaucoup de ولايه. Donc ردوا بالكم يا جماعه، الحكمة ماهيش في الماسك وفي les gants، الحكمة في الوعي الصحي. اقعد في دارك على قد ما تقدر، عقم دارك بالماء والجافيل، اغسل يديك كل ساعة بالماء والصابون، ما تدناش لعينيك وفمك وودنيك غير ونيفك غير وانت متاكد باللي يديك راهم مغسولين. و profitez من la période هذه اللي راكم قاعدين فيها في الدار باش ديروا بزاف حوايج. دوك نهضروا عليهم في la vidéo الجايه. نعاودوا نوليو ل tout ce qui توعيه نفسيه، نفس اجتماعيه، توعيه اجتماعيه. بصح en tant que médecin je ne pouvais pas ne pas parler de ce que j'ai vu، parce que هذه شفتها تكررت قدامي، ماشي مره، ماشي زوج، ماشي ثلاثه. Donc انك تنصح الشخص اللي راك تشوف فيه يدير فيها حسيتها ما تكفيش. كان لازم الهضرة ما برك مع ال quincaillerie ولا مع le jeune هذاك اللي جبد الماسك هذا بعد ما كانوا جازوا عليه خمسة ستة اخرين قاسوه بيديهم، ولا الهضرة مع الناس اللي كانوا يتعاملوا ب les gants، يقيسوا اي حاجة في اي حاجه، تبالهم بلي هكا راهم محصنين. كان لازم تندار عليها une vidéo. S'il vous plaît، partagez هاد la vidéo على قد ما تقدروا، c'est très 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 important. وقعدوا في دياركم، انجع وسيلة للوقايه انكم تقعدوا في دياركم وتعقموا دياركم. تهلاو في رواحكم.